والله هما الحقيقة الناس الكل معناتها اصدقاء، حتى الناس اللي ما نعرفهمش ديما معناتها respect كبير للفنانين والزملاء، حتى اللي ما نعرفوهمش والا ما خلطناش عليهم. بحكم ال génération اللي نحن فيها معناتها باش تخليك صاحب مع الاقرب لك شوية في ال génération. تو فما تعامل مع ارمستا وعمل معناتها يخدم لي معناتها رياض على مستوى الكلمات واللحن والتوزيع.